علاش في نظرك الرجولة ما بقاتش؟ ولينا كنشوفوا بزاف ديال الدراري اللي ولاو كيتشبهوا بالبنات بزاف، ولينا كنشوفوا هادشي يوميا. في التسعينات كنتي كتشوف دري راجل، كنتي كتشوف بنت مراة، ولكن دابا هادشي تبدل. وانا في هذا الفيديو هذا غادي نركز اكثر على الرجال، لانهم هما اللي لاعبين دور كبير في هذا المجتمع. خلينا نعرفوا بعدا بلي les réseaux sociaux خرجوا على بزاف ديال الناس، ولينا كنشوفوا شي حوايج اللي عمرنا كنا كنتخيلوا نشوفوهم. وليتي كتشوف راجل شاد كاميرا وبارك يشطح، وليتي كتشوف راجل كيبين مرته في les réseaux sociaux، وليتي كتشوف راجل كيدخل الفلوس على ظهر مرته، وليتي كتشوف راجل كيلبس شي لبس ما يمكنش تخيل انه حتى غادي يلبسهم. راجل يقدر يتربى في هادشي من يكون صغير، ما كيكون عارف والو، ما كيكون عارف ما يدير. حتى l'entourage كيلعب دور كبير في هادشي هذا، لانه هو السبب اللي نقدر نقول لك واحد 60% اللي يقدر يغير الدري الى بنت، وما يقدرش يكون راجل ويتحمل المسؤولية ديال راسو. هادشي كامل عنده دور كبير في التربية. شحال هادي كنا كنشوفوا الراجل يقدر يدير اي حاجة على قبل عائلته، ويقدر يدير اي حاجة على قبل والديه وعلى قبل راسو باش يوصل وباش يحقق الاهداف ديالو. دابا ولينا كنشوفوا بزاف ديال الدراري غير بارك شاد التليفون كيسكرولي في ال social media، وهادشي هما اللي بغاو يوصلوا ليه. هادشي مخطط له من عند ناس حتى واحد ما كيعرفو. كيف ما وليتو كتشوفوا ان هادشي ولا كيتقرا في مدارس اوروبا، ولاو كيقراو الدراري الصغار على المثلية، على كيفاش ما تكونش راجل. شوفوا الدرجة فين وصلنا، وشوفوا العصر كيفاش كتبدل مع الوقت، وشوفوا العقلية ديال الانسان كيفاش كتبدل. سنة 1990 كنتي كتشوف دري راجل، دري في عمره 18 عام كيبان لك راجل في عمره 30 عام، ودابا وليتي كتشوف دري في عمره 20 عام كيبان لك وليد في عمره 15 عام ولا 16 عام، ما عارف ما يدير. تالف. ولينا كنشوفوا بنادم في ال réseaux sociaux كيفتخر بانه ماشي راجل، كيفتخر بانه انسان ماشي راجل، وكيأثر على الناس اللي كيتبعوه. داكشي علاش الرجولة غادا كتنقرض. بلاصة ما تمشي تعمر راسك وتستافد، علاش لا تكون انت قدوة الناس من القدام. في هذا الوقت وليتي تهضر بحال هاد les sujets يقدروا يعدموك، يقدروا ما يبغيوكش تقول هاد الهضرة هادي، يقدروا يسكتوك باي طريقه باش ما تهضرش ضد ديالهم هما. ولينا كنشوفوا اشهارات ديال الشركات ديال اللبس، ديال les parfums، ديال اي حاجة عندها علاقة بالملابس. ما لاحظتوش باللي اللبس اللي ولاو كيلبسوا الرجالة غريب؟ داكشي غادي وكيتبدل، داكشي غادي وكيتطور ضد فينا حنايا وضد في المجتمع. في هذا الوقت ساهل باش تبدل، في هذا الوقت ساهل باش ما تبقاش راجل، ولكن صعيب اللي هو تطور من راسك وتوصل داكشي اللي خاصك توصل ليه. تما كينوض شي مؤثر واعر كيبغي يهضر في هادشي هذا، كيغبروه ولا كيسكتوه ولا كيهدوه بالقتل. علاش؟ حيت ما باغينكش تعرف هادشي.